تخيل إنك تقدر تزرع نباتك وتسيبه يعيش ويروي نفسه من غير ما تلمسه ولا تتابعه كل يوم. أيوة، نباتك ممكن فعلاً يسقي نفسه من غير تدخل منك. الفكرة دي بسيطة جداً لكنها عبقرية وممكن تنقذ نباتاتك من الذبول أو النسيان. الفيديو ده تجربة عملية حقيقية. هنستخدم زجاجة مياه بلاستيك عادية وقطرة قماش ونحولهم مع بعض إلى نظام ري ذاتي ذكي، وفي النهاية هنشوف هل فعلاً بينجح وإيه النباتات اللي بتحبه أكتر. خليك لآخر الفيديو لأن فيه نتيجة جميلة ونصيحة مهمة ممكن توفر على نباتاتك سنين من المعاناة. خلينا نشوف هنحتاج إيه. زجاجة مية بلاستيك، مقص أو كتر، قطعة قماش قطن يفضل تكون خيط سميك أو شرشوبة صغيرة، شتلة صغيرة، تربة خفيفة، شوية مية، وحصوات أو كرات مائية للتزيين. ممكن تستخدمي أي حجم زجاجة عندك، بس الأفضل تكون 1.5 لتر أو 2 لتر علشان تخزن مية أكتر. النظام ده اسمه الري الذاتي أو Self Watering System. فكرته بسيطة جداً. النبات بيشرب المية اللي محتاجها بنفسه عن طريق فتيلة قماش بتمتص المية بالتدريج من خزان صغير تحت التربة. يعني النبات بياخد بالظبط اللي محتاجه ولا نقطة زيادة. الفكرة دي مش بس ذكية، دي كمان موفرة للمية وبتحافظ على النبات من العفن أو الجفاف. هنبدأ أول خطوة بقطع الزجاجة بالنص. الجزء العلوي هنقلبه بحيث يكون الغطا لتحت وندخله جوه الجزء السفلي كأنه قمع. قبل كده لازم نخرم غطا الزجاجة ثقب صغير وندخل فيه قطعة القماش بحيث نصها داخل التربة والنص التاني نازل جوه المية. دلوقتي نملأ الجزء السفلي بالمية، ممكن نحط شوية خرز أو حصى صغير أو حتى سمك بلاستيك ديكور في القاع عشان الشكل يكون أنيق. وبعدين نحط الجزء العلوي ونملأ التربة ونزرع النبات. لاحظ إن الخيط القطني هو الجسر اللي هيوصل المية من الخزان للنبات. بمرور الوقت التربة بتمتص المية اللي محتاجاها بالتدريج. دلوقتي نحط شوية تربة في الجزء العلوي، وهنا استخدمت بيتموس لأنها خفيفة، ونزرع البذور أو الشتلة بتاعتنا. وهنا زرعت نعناع كنت عاملاله تجزير في المية، وعلى فكرة ممكن يفضل عايش في المية عادي جداً. هسيب لكم في صندوق الوصف فيديو أسهل 7 نباتات تعيش في المية. وبعدين نحط الجزء العلوي داخل الجزء السفلي اللي فيه المية. كده المية هتبدأ تطلع بالتدريج عن طريق الفتيل القماشي وتروي التربة من غير أي مجهود منك. الفكرة دي بتقلل العطش اللي بيحصل للنبات لو نسيت تسقيه، وكمان بتمنع زيادة المية اللي ممكن تعفن الجذور، يعني توازن مثالي. الفكرة كلها بتعتمد على حاجة اسمها الخاصية الشعرية، ودي ببساطة قدرة المية على التحرك من الأسفل للأعلى خلال ألياف القماش أو التربة، وده نفس المبدأ اللي النبات بيستخدمه طبيعياً في جذوره. يعني إحنا حرفياً بنقلد الطبيعة. النظام ده مثالي للنباتات اللي بتحب رطوبة ثابتة، مش جفاف ولا مية كتير، زي مثلاً النعناع، الريحان، البقدونس، الكزبرة، الكرفس، الفول السوداني، وحتى نباتات الزينة الصغيرة زي البوتس أو الشفليرة الصغيرة. النباتات دي جذورها مش حساسة قوي، فبتستفيد من الفتيل اللي بيوصل لها المية تدريجياً. لكن مش كل النباتات بتحب النظام ده. في نباتات لازم تربتها تنشف بين الري والتاني وإلا جذورها هتتعفن بسرعة، زي الصبار، الألوفيرا، السانسيفيريا جلد النمر، الكلانشو، أو أي نوع من العصاريات. دول بيحتاجوا تربة خفيفة وجافة أغلب الوقت، فلو حطيتهم في نظام ري ذاتي هيختنقوا من المية الزايدة. كمان ناس بتاخد الفكرة لمستوى أعلى ويعملوا منها نظام شبه الأكوابونيك، يعني النبات فوق والسمك تحت. السمك بيعيش في المية وبيطلع فضلات فيها عناصر غذائية، والنبات بياخدها كسمات طبيعي، وفي المقابل بينقي المية للسمك.
بس خدي بالك النظام ده محتاج شوية تجهيزات زي مضخة هواء أو فلتر بسيط، لأن السمك محتاج أكسجين طول الوقت ومش هيقدر يعيش في المية الراكدة زي اللي في الزجاجة. عشان كده في النموذج المنزلي بتاعنا النهاردة نستخدم سمكة بلاستيك للزينة فقط. لكن لو عايزة طريقة أسهل، في حل بسيط وجميل. ممكن تزرعي نبات صغير يعيش مباشرة في ماء حوض سمك صغير من غير تربة خالص، زي نبات البوتس أو اللبلاب أو حتى بعض أنواع اللانشينيرا. النبات ده بياخد غذائه من المية اللي فيها فضلات السمك، وفي نفس الوقت بينقي المية ويخلي الحوض أنظف وأنقى. يعني كأنك عاملة دورة حياة طبيعية مصغرة، نبات سعيد وسمك مبسوط. جرب النظام ده بنفسك وهتكتشف قد إيه الزراعة ممكن تكون ذكية وسهلة في نفس الوقت. الفكرة دي فعلاً خلتني أحب الري الذاتي، لأنها بتخلي النبات يعيش بحرية كأنه في الطبيعة تماماً. لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك والاشتراك، وسيبولي في التعليقات لو جربتوا النظام ده ونجح معاكم. خلي النبات يروي نفسه وخلي الطبيعة تشتغل مكانك.